بتدور أحداث الفيلم في نهاية الحرب العالمية الثانية بعد هزيمة ألمانيا النازية سنة 1944 بعد اتفاق موسكو، واللي بينص على خروج الجنود الألمان من فنلندا. وأثناء خروج الجنود الألمان من فنلندا بيقرروا يحولوها إلى دولة أشباح، وبيدمروا كل المدن اللي في طريقهم للخروج وبيقتلوا أي حد في طريقهم. على الجانب الآخر بيقرر كوربي، وهو جندي كوماندو السابق في الجيش الفنلندي واللي بيخسر كل عيلته أثناء الحرب، فبيقرر يعيش في مكان منعزل للبحث عن الذهب مع الكلب بتاعه وفرسه. بيحاول كوربي عدة مرات للحصول على الذهب ولكن بيفشل، ومع ذلك بيحاول تاني لحد ما بيلاقي قطعة ذهب صغيرة في الرمل، فبيفرح كوربي وبيزيد طموحه في العثور على الكنز، وبيقرر يحفر تاني. وهنا المفاجأة، بيلاقي كوربي عرق ذهب فبيتصدم وبيحلم إنه بقى من الأثرياء، وبيقطع كوربي الذهب إلى قطع صغيرة وبيسهر طوال الليل خايف إن حد يشوفه وياخد منه الذهب. في اليوم التالي بيقرر كوربي إنه ياخد دش، واللي بيظهر على جسمه آثار الجروح من الحرب، وبياخد كلبه وفرسه والذهب وبيقرر يرجع للمدينة. أثناء رجوعه للمدينة بيقابل كوربي مجموعة من الجنود الألمان في طريقهم للرجوع، وبيمشي في طريقه عادي لكنه مترقب وخايف يغلسوا عليه، وبالفعل مهتمش بيه وعدى كوربي منهم. وبعد شوية بيلاقي كوربي مجموعة تانية من الجنود الألمان واللي بيغلسوا عليه وبيوقفوا كوربي وبيسألوه معاك إيه، واللي مش بيرد عليهم، ولكن بيفتشوا الأمتعة اللي على ظهر الحصان وبيلاقوا الذهب، وبيفضلوا يتريقوا عليه لحد ما بيطلب الجندي من كوربي إنه ينزل على ركبه، وبيطلب كوربي من كلبه إنه يجري في اتجاه معين، وبيضرب الجندي عليه الرصاص لكن بيفشل في قتله. وفي نفس الوقت الجنود التانيين بيطلبوا من زميلهم يقتلوه، وبيظهر مرة واحدة كوربي وهو ماسك سكين وبيقتل الجندي اللي مثبته في دماغه، وبيتصدم باقي الجنود ويبدأوا بمهاجمة كوربي، فبيقدر كوربي إنه يخلص عليهم. وأثناء ذلك بيسمع القائد صوت إطلاق الرصاص، فمش بيهتم في الأول ولكن بيقرر يرجع يشوف إيه، وفعلا بيلاقي الجنود الألمان مقتولين، وبيشوف كوربي وهو بيجري بالحصان فبيقرر يهاجمه ويطلق عليه النار. يهرب منهم كوربي إلا إنه بيقع في حقل ألغام، والفرس بيدوس على لغم فبينفجر وبيقع من عليه كوربي بس مش بيموت. وبيوصل القائد الألماني عند كوربي وبيتصدم إنه لسه عايش وبيلم الذهب اللي بقى في كل حتة، فبيصبر عليه لحد ما يخلص. وبنشوف كوربي وهو بيمسك صخرة وبيرميها على لغم قريب من الكتيبة وبتنفجر اللغم بشدة، وبيؤمر روجر الجنود إنهم يطلقوا النار عليه. وبنشوف كوربي وهو ماسك درع بيصد بيه الرصاص وبيختفي كوربي من خلال الدخان. وبنشوف القائد روجر وبيطلب من أحد الجنود إنه يمشي قدامه عشان يشوف فيه الألغام ولا لأ، ولكن بيتفاجئ إن اللغم بينفجر فيه، وبيكرر الموضوع تاني مع 2 من الجنود وبرضه اللغم بينفجر فيهم. فبيقرر يختار بنتين من اللي أخدينهم رهاين وبيربطهم بحبل وبيمشوا قدام الكتيبة عشان لو في لغم ينفجر فيهم. وأثناء تحركهم بياخد روجر الفضول إنه يشوف مين الوحش اللي هم مش عارفين يقتلوه، فبيشوف ميدالية تعريف مكتوب عليها أتامي كوربي كوماندوز بالجيش الفنلندي، وبيتحركوا ورا البنات عشان يدوروا على كوربي. وأثناء ذلك بيتصل مساعد روجر بالقائد في العمليات ويبلغه باللي حصل، اللي بيطلب منه الانسحاب والرجوع للنرويج، ولكن بيرفض روجر الانسحاب بعد ما شاف الذهب يا صديقي. وبيكمل روجر والكتيبة للبحث عن كوربي، وبنشوف كوربي بيوصل لمكان بعيد عنهم وبيستريح من التعب وبيعالج جروحه وبينام شوية، لكن بيسمع كوربي صوت الكلاب وبيعرف انه كده كده هيموت، وبيقرر ينزل تحت العربية وبيخرم تانك البنزين عشان يدهن نفسه بالبنزين، هي موتة ولا اكتر. واول لما يعرف ان تانك البنزين مخروم بيقفوا عشان يشوفوا ايه اللي حصل. وبنشوف كوربي بيجري في اتجاه النهر وبيطلقوا عليه الكلاب، اللي بيقرر يولع في نفسه وبينط في النهر عشان تبدأ مغامرة جديدة وتحدي جديد يا صديقي. فبيقرر روجر انه ينزل جنود النهر يدوروا على كوربي، واللي فعلا بينزل اول جندو وبيصطادوا كوربي كوماندوس يا صديقي بقى. وبنشوف روجر بيكرر الموضوع تاني مع اخر جندي في القارب، الا ان الجندي بيحاول يهرب ويقول له روجر لو اتحركت هضربك بالرصاص، وبالفعل بيضربه القناص. وبنشوف كوربي بياخد الجندي كدرع وبيطلع بيه الناحية التانية من النهر، فبيقرر مساعد روجر اطلاق النار عليه بكثافة، الا ان كوربي يستطيع الهرب. الجانب الآخر يا صديقي بيتصدم كوربي من شكل المدينة المحترقة كليا، وبيوصل لمحطة بنزين وبيقرر يستريح بعد ما هرب من الجنود الألمان. يستريح يا صديقي؟ لا والله. يسمع كوربي صوت الكلب بتاعه وبيوصل الكلب عند كوربي، ولكن بيلاقي كوربي إن في لغم مثبت على جسم الكلب، وأثناء ما بيخلص كوربي الكلب من اللغم وبينفجر ويتصاب كوربي. وبعدها بنشوف روجر والمساعد بتاعه بيوصلوا بيعلقوا كوربي وبياخدوا الذهب.
وبنشوف كوربي وهو بيحاول انه يفك نفسه وبينجح. بعد شوية بنشوف 2 طيارين بيحاولوا يلاقوا وقود للطيارة اللي بيفشلوا وبيخلص عليهم كوربي. أثناء ما بيحاول الجنود الألمان الهروب يتفاجئوا إن في حاجة في الطريق وبيعرفوا إن كوربي شنق الطيار وإن لسه عايش. بيخاف روجر وبيأمر الكل منهم إن لازم يمشوا من المكان ده بسرعة. وبنشوف كاتيا وهي بتقول للجندي انتوا بتحاربوا شبح وإنكم للأسف مش هتلحقوا تخرجوا لأن فنلندا كلها عارفة الشبح ده وإنكم هتموتوا كلكم. فبيسخر منها الجندي وبالفعل يبدأ كوربي في اصطيادهم واحد ورا التاني لحد ما يخلص عليهم كلهم. وبيوصل روجر وجندي معاه للطيارة مستنياه واللي بيقتل الجندي عشان يهرب بالذهب. يسيبوا كوربي؟ لا والله، الطيارة بتطير يا صديقي واللي بيتعلق فيها كوربي وبيوصل لداخل الطيارة وبيهاجم روجر اللي انه بيتغلب عليه وبيربطه في الصاروخ. وبعد كده بنشوف الطيارة وهي بتقع في الطين وبيعيش الوحش كوربي. وبنشوف البنات وهم قابضين على مساعد روجر ورابطينه في الدبابة. وبعد كده بنشوف كوربي وهو بيوصل للمدينة وبيسلم الذهب ويقول للموظفة شوفي لي فلوس اقدر امشي بيها. وبيخلص فيلمنا يا صديقي. ما تنساش تشترك في القناة. شكرا على المشاهدة.